السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. معاكم سمر من قناة منوعات ووصفات مع ام تسنيم. رجعت لكم بفيديو ان شاء الله يا رب يعجبكم باذن الله. بس قبل ما نبتدي يا جماعة ما ننساش ندعي لاخواتنا في فلسطين جامد قوي، ونكتر من الدعاء ونكتر من قول حسبنا الله ونعم الوكيل. يلا بينا على طول نبتدي الوصفة بتاعتنا النهاردة. هنعمل ان شاء الله مع بعض الكبدة بالردة. قد ايه سهلة. زي ما انتم شايفين معانا هنا التوابل او البهارات بتاعتنا: بصل بودر، توم بودر، كمون، 7 بهارات، ملح وفلفل. وهنا ممكن تبقى تستغني عن التوم البودر وتحطي توم مفروم. معانا هنا كمان ردة ودقيق ومعلقة نشا كبيرة. والنشا هي السر النهاردة في الوصفة بتاعتنا، لان هي اللي هتخلي الكبدة لونها ذهبي ومقرمش وفي نفس الوقت مش شاربة زيت. معانا هنا الكبدة بتاعتنا غسلتها كويس في شوية مية وعصرة ليمونة ومعلقتين دقيق بس. بتفضل تنزل اللون الأحمر بتاعها ده لأن فيها نسبة حديد عالية. كمان هنحتاج عصرة ليمونة ومعلقتين خل كبار. متهيألي كده المقادير سهلة وبسيطة وما فيهاش أي حاجة. هنا بقى جبت طبق هبتدي أنزل بالكبدة بتاعتنا كده. مهم جدا لما تيجي تشتريها خلي الراجل يقطعها لك شرايح رفيعة جدا. أصلا هي ما بتاخدش وقت في التسوية، مجرد دقايق مش أكتر. يا رب. زي ما انتم شايفين كده ابتدي بقى اعصر ليمونه كبيره. المهم الليمون مهم جدا في الوصفه دي. وننزل بمعلقتين خل كبار. بعد كده ننزل بالتوابل بتاعتنا. زي ما قلت لكم ممكن نستبدل التوم البودر بتوم مفروم، بس على فكره انا يعني حسيت النتيجه واحده، مفيش فرق خالص. ونقلب بقى كويس قوي ونسيب الكبده بتاعتنا شويه على جنب كده مده نص ساعه تاخد وتدي مع بعضها. هنا بقى هنجهز الكفر بتاعنا: الردة، الدقيق، معلقة النشا. نقلب بقى الخليط ده كويس قوي عشان نبتدي ننزل بالكبدة فيه. زي ما قلت لكم النشا هي اللي هتخلي الكبدة بتاعتنا لونها ذهبي ومش شاربة زيت كده وجميلة ان شاء الله. طلعتها من التلاجة بعد ما سبتها نص ساعة. ننزل بقى بالكبدة بتاعتنا في قلب الردة والدقيق والنشا، ونتأكد ان هي شربت تماما من الخليط اللي معانا. ومهم جدا بعد ما تنزلي بيها كده اضغطي عليها بايديكي عشان تتأكدي ان هو لزق فيها يعني. اهو. هاخد انا بقى الكمية دي برضو هحطها في التلاجة مدة نص ساعة قبل ما ابتدي اقليها في الزيت عشان الكفر كده يتماسك عليها. اهو. سهلة جدا والله يا جماعة، واوفر بكتير والله من بره. ناس كتير بتحبها وبتشتريها من بره بالغالي، مش عارفة ليه، مع ان هي من ابسط ما يكون زي ما انتوا شايفين. اعملي الحاجة في بيتك على قد ايدك وتكون كمان ضامنة النظافة بتاعتها. خليكي شاطرة كده ووفري. هنا بقى جبت طاسة فيها زيت سخن وهبتدي انزل بالكبدة بتاعتنا. بس هنا بقى في نقطة: الكبدة ما بتغيبش في الزيت، ودي معلومة مهمة جدا علشان ما تجلدش منك وتنشف، وخسارة بعد تعبك ومجهودك في الاخر تلاقيها بتشد او مجلدة معاكي. لا، هي مجرد بتاخد بس لون ذهبي من الوشين. بعد كده ببتدي ارفع من الزيت على طول وانتي واقفة جنبها، لان هي اصلا ما بتاخدش وقت. تهيالي لحد كده تمام. اللي ما حطش اللايك يحط اللايك. اهو. ايه رأيكم في اللون الذهبي الجميل ده؟ نبتدي بقى نشيلها على طول على ورق مطبخ. ما شاء الله لونها جميل، حتى الكاميرا ظلماه والله، يعني في الحقيقة لونها كمان احلى من كده. هتلاحظوا بقى هنا اهو وانا بنزل بيها على المنديل مش شاربة زيت خالص. ما شاء الله. يعني كل ده ليه؟ عشان معلقة النشا اللي احنا حطيناها اهو. هكمل بقى بقية الكمية وارجع لكم. اهو بعد ما خلصت متهيألي مفيش حاجة اجمل ولا احلى من كده. قد ايه وانا بحمرها كانت ريحتها بجد قلب المطبخ، واولادي جم اكلوا منها بالف هنا وقالوا لي
يا ماما ولا كأنها مقلية في الزيت. بتمنى تجربوها وتقولوا لي بقى رأيكم في التعليقات، واللي ما جربهاش يا ريت يجربها، مش هتندموا والله. كنت معاكم سمر من قناة منوعات ووصفات مع ام تسنيم، واستنوني في فيديو جديد، واللي ما فعلش الجرس يفعله علشان يوصله مني كل جديد ان شاء الله. مع السلامة.